اقول لك جدو، برايك الصوج صوج الشعب لو صوج صوج الدولة؟ شو جدي، احنا مو كل شيء نذب على الدولة، مرات الصوج بينا. والله يا جدو دوختني، شلون يعني الصوج بينا؟ هسه يقول لك جدو شلون الصوج بينا. تحضر العربانه وخلي نطلع وانت تشوف. هذا البيت لازم ندقه، مطلوب لنا عشائريا نطيحه هو والبي. بس اقول لك بويا، البيوت بيه نسوان واطفال، واحنا مشاكلنا ويا الزلم. وبعدين عمي ما يصير، النسوان والاطفال ما لهن ذنب، هذا ما يصير لا حظ ولا بخت. اسكت، تتعلم بالحظ والبخت؟ انا اعرف الحظ والبخت، دقه واسكت. اي صار بويا، تريد اجرار. حاضر عمي، يلا مشينا نحضر التفق يلا. ايه والله لو يدون ذولا ما عاد لا حظ ولا بخت، ذولا يغنون. شوف جدي، هاي ظواهر الرمي مو صوت الدولة، صوت الشعب. الناس الطيبة ما تقبل أذية الآخرين. والله يا جدي حكايتك صحيحه، السلاح اللي صار عند العالم اكثر من اللي عند الدولة. لعد جدي مشينا، لا تجينا وحدة تايهة. مشينا جدي. شوف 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 جدي، شوف هذا وين ذب الزبالة بباب العالم. جدي هاي هم صوت الشعب مو صوت الدولة. ليش هو ماكو مكانات مخصصة يذبون بها الزبالة؟ شوف أقول لك، هاي لو بغير دولة كان احترموا نفسهم. والله ما اعرف شو اقول لك جدي، حكيك صحيح. ابني بعدك ما شايف شيء، الحبل على الجرار. مشينا مشينا. مشينا. لا اله الا الله، شوف جدي، شوف هذا الحادث اللي صار. شوف جدي، هذا جاي عكس السير، شنو ذنبها الناس اللي راحت ضحية؟ جدو المشكلة بالناس، الناس ما اعرف ايش بيها، اكو طرق مخصصة للعبور ولكن هم يتعمدون يمشون wrong side وعكس السير، وهاي السبب جاي يخلي عالم هواي تتاذى وتموت وتروح ضحايا. والله صحيح يا ابني، مشينا مشينا. يا الله. زين اقول لك جدو، برايك حسب ما تشوف هاي الظواهر شنو سببها وشلون راح نقدر نحلها؟ جدو اسمح لي هالمرة اقول لك، مو صوت الشعب. لو كانت اكو دولة قوية وسلطة وقانون، هاي الظواهر كلها ما نشوف. جدو نقدر نختصرها ونقول بالنقطة الأولى السبب سبب الشعب، لأن الشعب ما جاي يحافظ على دولته ويحافظ على القانون، والنقطة الثانية صوت القانون نفسه، لأن ما جاي يحاسب هيك ناس. جدو بهذا البلد عيش وشوف. خلينا نشوف الوقت مال الدواء صار بعده. اي والله صار، خلينا نروح للبيت اخذ دواي وانام احسن.